مساكم فل، يمسي عليكم من مؤسسة أراضي الطبيعة. هذا المكان يا جماعة متخصص في التمور العضوية والتمور الأخرى وبعض المنتجات العضوية. أخذت جولة الآن قبل التغطية، اكتشفت حاجة يا جماعة، اكتشفت أن هذا المكان يقدم إلينا المنتجات العضوية بأسعار جدا جدا منافسة. نشوفها سوا. وهذا موقعهم أبدا ما يضيع، موجودين بشارع الرياض جنب مطعم غريب طوس مباشرة. ونبدأ تغطيتنا بالدبس. الآن جاي شهر رمضان وجيمات، وما يحلى الجيمات إلا بالدبس الطيب. هذا دبس تمر خلاص عضوي، منتج عضوي. كم سعره هذا يا جماعة؟ سعره 19 ريال فقط. شايفين كيف الأسعار حق المنتجات العضوية مرة مناسبة. هذا الدبس العادي هم موجود عندهم بكم؟ ب 15 ريال، يعني الفرق 4 ريال. وهذه التمور العضوية اللي موجودة عندهم، موجود عندهم إخلاص، موجود عندهم برحي، موجود عندهم صقعي، جميع أنواع التمور موجودة عندهم منتجات عضوية. وزي ما قلت لكم يا جماعة الأسعار مرة مناسبة. لما نقول منتج عضوي يا جماعة معناه يكون منتج بدون مواد حافظة، منتج يكون مرة نظيف وصافي. شوفوا ما شاء الله تبارك الله، هذا خلاص عضوي. شوفوا الحبة كيف جاي شكلها يا جماعة، ما شاء الله تبارك الله، ذهب. شايفين كيف سعره هذا يا جماعة الخلاص 16 ريال. يعني ان انت تاخذ تمر وعضوي فاخر ما شاء الله تبارك الله بهذا المبلغ. احنا قاعدين نشتري شوكولاتات واشياء قد تكون ما منها فايدة باسعار مبالغ فيها. فالتمر يا جماعة اختاروا نوع يكون مرتب. وهذا الصقعي ما شاء الله تبارك الله، شوفوا يا جماعة الحبة وش قدها، شوفوا ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. شوفوا يا جماعة الحجم، شوفوا الحجم وشوفوا اللون، ذهب. كم سعره هذا؟ 19 ريال. 19 ريال. بس قاعد تاخذ تمرة متعوب عليها يا جماعة، بدون مواد حافظة، بدون إضافات. صحيح؟ صحيح. بكل أمانة يا جماعة أكلت تمر كثير، ولكن أول مرة أكل تمر بهذا المستوى. بصراحة يا جماعة شيء لذيذ، شيء مميز. يا سلام. وهذا التمر العادي هم موجود عندهم، جميع منتجاتهم زي ما انتم شايفين فاخرة. يعني هذا بكم الإخلاص العادي ب 15 ريال، والآن عرض من اليوم إلين بداية شهر رمضان راح يكون ب 11 ريال. ما شاء الله تبارك الله. وهذا السكري أيضا عليه عرض من 12 ريال راح يكون ب 10 ريال. منتجات فاخرة يا حبيبي. واللي يبغى بالكرتون هم موجود، راح يكون من 100 ريال لين 85 ريال. وهذا الزيت الزيتون أيضا عضوي وأسعاره مرة مناسبة يا جماعة. تخيلوا هذا 750 ملي عضوي درجة أولى بكم؟ ب 38 ريال. صراحة أسعارهم للمنتجات العضوية يا جماعة مرة خطيرة. وهذه البهارات العضوية، وشوفوا الأسعار يا جماعة، على 16 ريال، على 18 ريال، 17 ريال، مرة حلوة صراحة. سلام. شوفوا يا جماعة هذا الصقعي عضوي يا حبيبي. كم سعره؟ سعره 18 ريال. شوفوا الحجم وش قدها، شوفوا الحبة يا حبيبي، شوف هذه الحبة جنب صبعي، ما شاء الله تبارك الله. وهذا المجدول، طبعا المجدول يجي السكر حقه مرة خفيف، يعني الطعم الحلاوة فيها ما هو كثير، ما شاء الله تبارك الله. والسعر كم؟ 18 ريال. أقول لكم أنا أول مرة أدخل مكان ألاقي عنده منتجات عضوية بهذه الأسعار. شوف كيف حلاوة التمرة، يا سلام. والسكري جالكسي يا حبيبي، ما شاء الله تبارك الله. هذا طبعا الكرتون يجي 4 كيلو من 115 ريال، الآن عليه عرض 100 ريال، وموجود منه لو حبيته نص كيلو. بالإضافة طبعا هذا القسم عندهم بسكوت بالتمر، وعندهم معاميل زي ما انتم شايفين بدون إضافة سكر. بصراحة منتجاتهم يا جماعة مرة مميزة، وأسعارهم مرة حلوة. وهذه الكليجات، يا سلام. والكليجة عندهم تشكيلة واسعة، وشوف هذا بر ونخالة وبدون سكر. بصراحة المكان زي ما قلت لكم منتجاته حلوة وأسعاره مرة طيبة. بصراحة يا جماعة المكان أنصحكم فيه وبقوة، أسعارهم كده، وعندهم خدمة توصيل. بعد السنابة هذه راح أحط لكم أرقام التواصل حقهم، اعملوا لها إضافة.